حلوة الطابع، حلوة من حلويات الزمن الجميل اللي نحبوها كامل مع قهوة حليب، خاصة في نهار العيد. وباش نعملو حلوة الطابع يلزم لنا كيلة تاع البيض، كيلة تاع السكر ونكيلو بنفس الكيلة، عندنا القرصة تاع الملح، مبشور الليمون zeste de citron، وعندنا مغرفة صغيرة تاع القرفة. نخدموهم مليح ب la paume des mains حتى يذوب هذاك السكر. كي نحسو السكر ديالنا ذاب نزيدو له هذيك الكيلة تاع الزيت ونحركوهم حتى يندمجوا مع بعض. نبدا نطم الخليط تاعي بالفارينة حتى نتحصل على عجينة تكون طرية شوية، ونزيد لها كيسين تاع خميرة الكيميائية. نخلو العجينة تاعنا شوية طرية لأنه راح نسوبودرو plan de travail بالفارينة، وإلا كثرنا لها الفارينة كي نكونو نطمو فيها راح تجينا الحلوة ديالنا يابسة. نحلوها على سمك 0.5 يعني un demi centimètre، ونبداو نطبعوها بطوابع كيما تحبوا. ندهنوها بحبة تاع البيض مع صفار بيضة وقليل من الفانيلا، ندهنوهم مليح ونرشو عليهم soit la vermicelle en couleur ولا les perles en sucre. ندخلوهم يطيبوا في فرن مسخن مسبقا على 180 درجة. كي نشوفوهم حمارو نخرجوهم ونقدموهم، وإن شاء الله نكون فدتكم بالوصفة، ونلتقي في الفيديو القادم إن شاء الله. لكم سلام.